السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة والطالبات، مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. Alors j'espère que vous allez bien. إن شاء الله اليوم غادي نبداو في لو تريتمون ديال لو موديول. غادي نبداو بلانترودكسيون، يعني نشوفوا كيفاش غادي نتريتيو هاد الكونسيبت ديال لو برودكتور، هاد لا تيوري ديالو. فمن بعد ما لحت لكم لا فيديو البارحه حاولت نقادو اليوم استطعت انني ندير فيه واحد لا بارتي، واحد الباراغراف اللي كدوي على هاد لو برودكتور، لي ديفينيسيون ديالو، لي ديليميتاسيون، اي كومون سو كومبورت، يعني لا تيوري ديالو كامله. الوغ فنبداو على بركه الله. دونك ميكرو ايكونومي 2 سيونس 2، الحصه الثانيه دابا. Très bien, alors on commence par l'introduction. Il a من بين le premier axe اللي كان عندنا. Le premier axe عندنا في le module او في السومير ديال la présentation اللي كنت درتها لكم، فكان كيبدا بالintroduction. Alors فنبداو بها على بركة الله. Comme j'ai dit dans la séance précédente, le producteur est un agent très indispensable dans l'analyse micro de l'économie. Elle est l'un des principaux termes de leur équation. Micro, c'est-à-dire l'équation de la microéconomie, les وريتكم ديك المرة. Très bien. Et par conséquent, le raisonnement retenu ou bien employé exige une analyse particulière de cet agent, ou bien une analyse de cet agent. Très bien. Alors, فكما قلت لكم في الحصه الفايته، قلت لكم بلي ان البرودكتور هو واحد لاجون ايكونوميك، واحد الفاعل اقتصادي اللي هو تري انديسبونسابل، ضروري في التحليل ديال اياش ديال لا ميكرو ايكونومي. حيت في ليكونومي جينيرالمون كاين عندنا 3 اناليز. كاين عندنا لاناليز ماكرو، لاناليز ميزون، لاناليز ميكرو. ولاناليز ميكرو كتعتمد على 2 اجون برينسيبال اللي هما لو كونسوماتور و البرودكتور. الوغ هاد البرودكتور il est considéré comme l'un des piliers، يعني كتعتبر واحد العمود من الاعمده ديال هاد الاناليز. تري بيان، يعني انه هاد الاناليز كتستلزم انه يكون هاد لو برودكتور، حيت كيشكل واحد لا بارتي مهمه من هاد الاناليز. تري بيان. Alors, donc, et par conséquent, le raisonnement retenu ou bien employé exige une analyse particulière de cet agent. Alors, comme je trouve le premier semestre في الميكرويكونومي ديال الكونسوماتور، كان علينا ولا بدا اننا اناليزيو هاد داك لو ريزونمون اللي كنا خدامين به. فرض علينا اننا اناليزيو بريميرمون هاد بحال قلتي لا مايند سيت ديال الكونسوماتور، اولا كيفاش كيفكر، العقليه، لا مونتاليتي ديال الكونسوماتور، كيفاش كيفكر، وهذا لي كومبورتمون، لي ديسيزيون ديالو. الوغ نفس لو ريزومون اللي غادي نستعملو حتى هنايا، دونك غادي يفرض علينا اننا نخدمو بلو ميم اناليز. تري بيان. Alors, نبداو une petite définition de cet agent. Le producteur est un agent économique dans la mission, la production des biens et des services destinés à être consommés par les ménages, c'est-à-dire les consommateurs. Alors le producteur واحد التعريف بسيط ديالو هو واحد لاجون ايكونوميك، واحد الفاعل اقتصادي اللي المهمه ديالو اولا لا ميسيون جينيرال ديالو سي لا برودكسيون دي بيان اي دي سيرفيس. يعني اش كيدير غير لا برودكسيون دي بيان اي دي سيرفيس. تري بيان. هاد لي بيان اي دي سيرفيس كيكونوا موجهين للاستهلاك من طرف ماذا؟ من طرف المستهلكين، c'est-à-dire من طرف les ménages. Très bien. Le consommateur et le producteur sont presque semblables. Ils ont des points communs, donc l'analyse initiale du producteur et son comportement vont être basés sur une sorte d'analogie, c'est-à-dire une sorte de comparaison entre le consommateur et le producteur. Alors, اش قالوا لكم في هذا الباراغراف؟ قالوا بلي ان الكونسوماتور والبرودكتور هما تقريبا بحال، يعني كيشبهوا لبعضياتهم في لي تيوري ديالهم وفي لي كومبورتمون ديالهم. الوغ عندهم نقاط مشتركه بيناتهم. Donc l'analyse initiale du producteur et son comportement، يعني ان التحليل البدئي لهذا لو برودكتور غادي يكونوا بحال كما درنا في الاناليز ديال الكونسوماتور. يعني غادي نستعملوا واحد السورت ديال الانالوجي، والانالوجي جينيرالمون هي واحد لا سيونس اللي كتهتم بلا كومباريزون بالاشياء المتشابهه عند هذوك لي دو زوبجي كومباري. يعني كتمشي لي دو زوبجي كومباري، كتحدد لي بوين كومون بيناتهم وكتشوف هذا. دونك l'analogie كتكون بازي على لي بوين كومون entre deux objets. Très bien. Donc غادي نشوفوا هذا الكونسوماتور هذا البرودكتور، غادي نديروا الاناليز ديالهم وغادي نشوفوا لي بوين كومون باش هذا. Très bien. Donc précédemment, on a dit que le consommateur est un agent économique qui cherche à atteindre son équilibre, son optimum,
à travers une satisfaction totale et maximale de ses besoins et qu'il avait des contraintes et des obstacles généralement de nature financière au titre d'exemple le revenu. Alors قلنا سابقا كذلك بلي ان الكونسوماتور هو واحد لاجون واحد الفاعل اللي كيقلب انه يوصل للتوازن ديالو، يعني انه داكشي اللي كيقلب عليه يوصل للتوازن ديالو، يوصل ليكيليبر ديالو، لو سون اوبتيموم اترافير عن طريق ايش، عن طريق لا ساتيسفاكسيون الطلبيه الكليه و بحال قلتي الكليه والقصوى للحاجيات ديالو، يعني انه هو باش انه يوصل للتوازن ديالو ليكيليبر ديالو خصو انه يلبي الحاجات ديالو بواحد الطريقه اللي هي كليه، يلبيهم كاملين، يلبي الحاجات ديالو ويحصل على واحد المنفعه اللي هي قصوى. Très bien. De ses besoins et qu'il avait des contraintes et des obstacles généralement de nature financière. يعني l'autre côté عنده دي زوبستاكل، عنده العوائق، عنده واحد المعيقات، واحد العوائق اللي الطبيعه ديالهم كتكون ماليه، واحد الطبيعه ماليه، يعني انه عنده واحد لوبستاكل، عنده واحد لا كونترانت بيدجيتير، يعني عنده واحد لا كونترانت كي ريلاتيف او بيدجي، لو بيدجي ديالو كيكون ديتيرميني، ما كيتحكمش فيه، لو بيدجي اي نون كونترولابل. تري بيان، دونك لو بيدجي اي بريسيدامون ديتيرميني اي با كونترولابل، يعني ما يمكنش يغيرو هو، ما يمكنش، دونك لو بيدجي كيكون واحد العنصر، واحد ليليمون كي با كونترولابل. Très bien. Au titre d'exemple, le revenu. Alors, avant de toute opération d'achat visant à satisfaire un besoin, le consommateur a un revenu déterminé. يعني قبل من أي عملية ديال شراء ديال les biens et les services واللي كتهدف باش هاد العملية ديال الشراء كتهدف باش أنها تساتيسفي تلبي واحد الحاجة عند لو كونسوماتور. هاد الشراء كيكون بواحد لو ريفوني ديتيرميني بطبيعة الحال اللي خاصو يتخسر كامل، هاد لو ريفوني خاصو يتخسر كامل في هاد لاشا دي دو بيان، يعني يتخسر كامل ما يشد فيه والو، و جوستومون يتخسر في هادوك لي بيان اللي بغيتي انت. ماشي انا كما مثلا يكون عندك واحد لو ريفوني وتمشي تخسر فيه شويه، اولا تشري دي بيان اللي ما كنتيش انت باغيهم ولا هذا، دونك غتشري داكشي اللي باغي، داكشي اللي غادي يلبي لك الحاجه ديالك، داكشي اللي كيعني اكسكلوزيفمون، يعني فقط لهادوك لي بيان اي انتيغرالمون، يعني انه يتكونسوما لو ريفوني totalement d'une manière totale، يعني تكونسوما كامل وما يبقى فيه ولو درهم. Dans l'achat des biens et des services souhaités. Très bien. afin d'atteindre le niveau optimal de satisfaction، يعني ان هذا الشيء كامل، هذه العمليه كامله ديال الشراء اللي كتهدف باش تشري واحد جوج ديال لي بيان اولا ثلاثه ولا اربعه ولا هذا اكثر، باش انك تلبي واحد الحاجه وتوصل لواحد لا ساتيسفاكسيون اوبتيمال، وانك تريسبكتي، يكون عندك واحد لو ريسبي ديال لا كونترانت بيدجيتير ديالك. هذا الشيء كامل غادي يمكننا باش نوصلوا ناتاندر نوصلوا واحد لو نيفو اوبتيمال، يعني داك النيفو اللي كنقلبوا عليه من l'utilité ou من la satisfaction. Donc, en bref, la théorie du consommateur basée sur l'utilité comme un premier élément, c'est-à-dire l'élément à chercher ou bien à déterminer, et sur le revenu, l'élément qu'on doit tenir compte. يعني أن en bref, généralement أولا بحال قلت خلاصة أن لا تيوري ديال الكونسوماتور، النظرية ديال المستهلك، علاش كتاسس على جوج ديال الحوايج. كتاسس برومييرمون سور ليتيليتي، يعني انا المنفعه ديالو هو العنصر اللي كنقلبوا عليه اولا العنصر اللي اشيرشي او بيان ديتيرميني، وكتاسس كذلك ايضا على لو ريفوني، يعني على لو ريفوني ديالو، ليليمون اللي خصنا ناخذوه بعين الاعتبار، حيت ما يمكنش انت مثلا بغيتي كلشي كيبغي انه مثلا الفرق بين ان كونسوماتور اللي هو راسيونيل اولا ان كونسوماتور عادي فين كيتشابهوا في انهم كلهم باغيين يوصلوا le même niveau de satisfaction, un niveau optimal et maximal de satisfaction et d'utilité. ولكن le consommateur rationnel غادي ياخذ بعين الاعتبار لا كونترانت ديال البيدجي اللي عنده، وهذاك ما غادي ياخذهاش وما غاديش يحترم هذاك لانتيغراليتي اي ليكسكلوزيفيتي ديال لو ريفوني في لاشا ديال هذوك لي بيان. دونك ça va être bien, ça va constituer une différence entre les deux، يعني غادي يكون واحد الفرق كبير بين هذوك الجوج. De même façon, le producteur dans sa mission de production tente d'atteindre plusieurs objectifs comme il a des contraintes، يعني انه بنفس الوتيره او بنفس الطريقه لو برودكتور حتى هو في العمليه ديالو او في المهمه ديالو ديال الانتاج كيحاول انه يوصل لمجموعه ديال لي زوبجيكتيف، مجموعه ديال الاهداف، وكذلك ايضا عنده دي كونترانت ديالو بحال الكونسوماتور، يعني عنده دي زوبجيكتيف حتى هو وعنده دي كونترانت. الوغ اجيو معايا نشوفوا هاد لي زوبجيكتيف. Le premier objectif du producteur
c'est d'atteindre un niveau maximal de production. يعني أن الهدف الأول كاع ديال لو producteur أنه الإنتاج يكون عنده بواحد المردودية عالية، يعني أنه يبرودوي دي quantités qui sont des grandes quantités، يعني يبرودوي بزاف، تكون عنده لا production à la hauteur، تكون عنده واحد l'excès de production، يعني أنه بحال قلتي يبرودوي بزاف ديال لي quantités، c'est-à-dire l'augmentation des rendements et des quantités produits، يعني انه يرفع من المردوديه ديالو، يرفع من الكميات المنتجه. Le deuxième objectif est la raison de toute production, la raison d'être de n'importe quelle firme, c'est-à-dire l'entreprise. C'est la création de la richesse, c'est-à-dire le profit et le bénéfice. Alors le deuxième objectif est un objectif de nature lucrative، يعني هدف ربحي، واللي هو اصلا اساس ديال العمليه ديال الانتاج، ديال العمليه ديال لا موبيليزاسيون دي ريسورس ديال داك الشيء كامل، داك البروسيسوس كامل. الاساس ديالو او الهدف الرئيسي فيه هو اننا نربحو. تري بيان. دونك سي لا ريزون دو توت برودكسيون، يعني لا ريزون ديتر دو توت برودكسيون، السبب ديال كاع الانتاجات، السبب ديال لا كرياسيون او بحال قلتي النشوء ديال كاع المقاولات، كاع لي زونتربريز. هذا الهدف الرئيسي اللي كيقلبوا عليه. سي لا كرياسيون دو لا ريشيس، اننا نكريو الثروه، نحققوا الثروه ونحققوا الهدف الربح، وهذا نحققوا لي بروفي ديالنا ولي بينيفيس. Alors le premier objectif، نمشيو دابا نهضروا شويه على لو بروميي اوبجيكتيف ياك. دونك لي زوبجيكتيف سيتيناهم بجوج، قلنا لو بروميي سي لا ماكسيميزاسيون دو كوا دي روندمون، سي لا ماكسيميزاسيون دي كونتيتي برودويت. Le deuxième c'est la maximisation du profit et la création du profit et sa maximisation. Très bien. Donc اجيو ندiscuter شويه على هذا le premier objectif. Alors le premier objectif, c'est-à-dire la maximisation des rendements, la maximisation des quantités produites, nécessite des facteurs de production abondants et améliorés. يعني أن هذا الهدف الأول ديال la maximisation des rendements، ديال تحقيق كميات عالية من الإنتاج، اش كيحتاج لنا؟ كيحتاج عوامل إنتاجية اللي هي وفيرة ومحسنة. تري بيان. دونك كيحتاج الوفرة ديال لي فاكتور دو برودكسيون، وكيحتاج أن هاد لي فاكتور دو برودكسيون تكون ا هو كاليتي، تكون بيان فورمي، بيان إدوكي، بيان هذا، تكون مزيانة. تري بيان. تكون dans une bonne situation باش تعطينا حنايا l'efficacité dans la production، باش تكون عندنا واحد la production efficace، و تكون واحد la production abondant، يعني تكون وفيرة. alors في هاد لا فراز بانت لكم واحد الجمله او واحد الجمله مكونه من دو مو، ديما كتشوفوها ديما هنا، هي لي فاكتور دو برودكسيون. اجيو نتعرفوا على هاد لي فاكتور دو برودكسيون شنو هما و لا ميسيون ديالهم. Les facteurs de production sont regroupés dans deux catégories principales، يعني أن العوامل ديال الإنتاج كيتوزعوا على جوج ديال لي كاتيجوري برينسيبال. شنو هما premièrement facteur de travail، واللي كنرمزوا ليه ب L. Il constitue par les ressources humaines personnelles et la manœuvre. يعني أن الفاكتور دو ترافاي اش كيشكلوا هما الموارد البشريه. جينيرالمون الموارد البشريه هما هذا هما اللي كيشكلوا لو فاكتور دو ترافاي. دونك فيما كتسمع بالترافاي الوغ غادي تعرف بلي انه كاين لو بيرسونيل، كاين لا مانوفر، يعني العامل البشري او لا اليد العامله. تري بيان. وكنرمزوا ليه ب ال، حيت بعض المرات ملي كدير في الحسابات، ملي غنوصلوا للحساب وداك الشيء ما غنبغاوش نكتبوا مثلا، ملي غنحسبوا لا برودكتيفيتي مثلا او لا كونتيتي برودويت او لا هذا، ما غاديش نبقاو نكتبوا بالحروف ولا هذا. دونك عطيناهم دي سامبوليزاسيون. لا سامبول ديال الفاكتور دو ترافاي هو ال، عقلوا عليه. Deuxièmement, facteur de capital, les canaux sur les web constitue par l'ensemble des ressources financières et matérielles de l'entreprise. Capital, terrain, machines, les meubles, etc. يعني أنه هو كيتكون من les ressources financières، من الموارد المالية، من الموارد اللي هما matérielles de l'entreprise، c'est-à-dire le capital يعني الفلوس، راس المال ديال l'entreprise. لي ماتيريال هو لو تيران، يعني لي لوكال ديالها، لي تيران اللي عندها، لي ماشين، اكسيتيرا. Très bien. Donc, alors, on peut dire que la production est une opération de transformation des ressources matérielles, des matières premières, des produits semi-finis en produits finis valables à la consommation. Très bien. Alors, يقدر
نلخصوا اولا نقولوا بلي ان لا برودكسيون ديالنا العمليه اللي كيديرها لو برودكتور هي واحد العمليه، واحد لوبيراسيون دو ترانسفورماسيون دي ريسورس، واحد العمليه ديال تحويل الموارد اللي هما ماتيريال، مثلا المواد الاوليه، المواد الغير مكمله، لي برودوي سيمي فيني، نحولوهم لدي برودوي فيني، يعني منتجات اللي هي كامله وصالحه للاستهلاك. الوغ اترافير دو سو سكيما غادي يبان لكم كيفاش كتم هاد لا ترانسفورماسيون. بريميرمون كيكونوا عندنا لي انبوتس، يعني الانبوت بلونغلي هي لي زانترونت، يعني هادوك لي ماتيير، هادوك لي ريسورس، هادوك لي برودوي سيمي فيني، وهذا كيدوزو من واحد لو بروسيسوس دو ترانسفورماسيون. هاد البروسيسوس دو ترانسفورماسيون كيدخلوا فيه لي فاكتور دو برودكسيون، كيدخل فيه بزاف ديال كيدخل فيه لي فاكتور دو برودكسيون، فاكتور دو ترافاي، فاكتور دو كابيتال، لي ماشين اكسيتيرا، في داخل ديال واحد المعمل. وهذا في الاخر باش يعطيونا لي اوتبوتس اللي هما لي برودوي فيني واللي هما فالابل ا لا كونسوماسيون، اللي غادي يشدهم، اللي غادي توجهوا ديريكتومون لو مارشي باش يستهلكوهم لي ميناج. تري بيان، باش يساتيسفيو لي بيزوان ديالهم. الوغ هكذا غادي نكونوا وصلنا لا فان ديال لا سيونس ديالنا، فنتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه واللي فيها غادي نكملوا الدرس ديالنا. ا بيانتو ان شاء الله.